معاناة الأنبياء ما لها مثيل. حتى قال سيدنا ومولانا صلى الله عليه وآله: ما أوذي نبي مثل ما أوذيت. هاي معاناة، حسب بالك يعني سهلة انه واحد الناس كلها تسميه الصادق الامين، كلها الصادق الامين، جاء الصادق الامين، راح الصادق، والناس تحبه وكذا، بس قال لهم عبدوا الله، قالوا له انت تكذب. سهلة هي هاي، سهلة. واحد سمعته يعني، سمعته يعني، قالوا له تتكذب تتكذب. بعدين صاروا يكيلون الي التهم، هذا الكتاب انت كتبته، انت هاي شبابنا. شوف بالرواية هيك اخذ شبابهم لين شافوه مراية الله، شلون ما يروحون له؟ شافوه مراية، اخلاق، علم، تواضع، فهم، ادب، كذا، همك. قالوا له سحرتهم سحرتهم سحرتهم، انت ساحر. زين انتم شفتوني يوم من الايام انا ساحر، سويت سحر؟ ابد، لا انت ساحر. حسبالك هاي هينة؟ ابد. تتصور يعني الانبياء مرات هيك الامور مرور الكرام عليهم؟ لا ابد.